جربة راحة نفسية، ما كذبش اللي سماها لادوس. الويكاند هذا عديته كدا زياد. بدينا نهارنا باليوغا في الحوش، نفسنا مليح مع أمينة وعملنا تمارين عوشنا بيهم البدن والعقل. فطرنا فطور الصباح وخرجنا للاجون نتعلموا في الكايت سيرف. البلاصة هذه يجيوها المغرومين من العالم الكل، على خاطر أغلب الوقت الظروف تكون باهية باش يمارسوها. فما شكون زاده مغروم بركوب الخيل، وهوني فما برشا بلايص المحواس على حصان. المحواس سهلة ومرتاحة على خاطر الجزيرة ما فيهاش مرتفعات. وبالنسبة للمغرومين بالبحر يلقاو زاده أنواع الأنشطة اللي يشتهوها الكل. أنا الحقيقة خيرت نعدي نهاري مع أنور، البحار الجربي الأصيل اللي محافظ على طريقة الجدود، المصيد بالزربة والدرينة، طريقة إيكولوجية 100% وتعتمد بالأساس على الجريد والنخلة وصحة الأبدان. الحوت هون يختاروه بالكعبة، الصغير يرجع للبحر والكبير يمشي كسكسي تاكل وراه صوابعك. في جربة زادة تنجموا تتعرفوا على الحرفيين كيما عم محمد اللي يعمل الاكسسوارات بالعرجون، ولا عم الشادلي اللي مازال يصنع الدرينة التقليدية باش يستعملوها البحارة. هوني زادة ما ننساوش المراه الجربية اللي تشارك راجلها في أغلب الأنشطة اليومية. العشية تنجموا تمشيوا القلالة، تعملوا طلع على صنعة الخزف وتشوفوا الإبداعات من هاليديات. وباش تختموا نهاركم بأحسن غروب ننصحكم تمشيوا لسيدي جمور ولا سيديتي. هذا شوية من برشا حاجات نجموا تتمتعوا بيهم في جربة، ماذا بيا تزوروها وتحكيوا لي على مغامراتكم فيها.